إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات الحمد لله الذي أنزل وكذلك يجتبيك ربك هو الله الذي لا إله إن الله وملائكته كفتني يا ونمس قانا ناقر بالن ما دوستر عفيف سم إن شاء الله لأولا بيتو لا شوم لذيكم ناقر نبزاكو أيشي مرحبا مرحبا ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين أبكر حزينا أعيدي يقين وأسمعينا قليلا يصبح القلب الحزينا وباسم محمد زف الأغاني رحيقا في قلوب المخلصين قريش تبتغيه الرجا طه بكل رجالهم مستأجرين فقام سرقة يحق جوادا ليربح من جماله ملهينا إذا بجواده يحق صريعا كأن صهيله أضحى عنينا سراقة عد وسيفك في تراب أجئت تحارب روح الأمينا أعيدني يا طيور وأسمي لعفيف محمد فاج تنشي بيتك عند أكزاء الشيء لأنا محمد الله عبد المحر الثان الشين ياو شيك نج عند أكزاء الشيء أستاذ محمد صباحاً يا أستاذ سناتشوان الله أكبر الله أكبر إني دمو أسوشي الله أكبر
الله أكبر الله أكبر يا عند ما توشي برشيك نو ياو قدي بالتنسر لما استوشاك اللو هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم كلكم عندكم والله كلكم قوموا ايوا غبا عندكم كلهم غبا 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 كلكم اكبر لهم راسي غبا غبا انت بقى ما تيشي نين قال الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم إن شاء الله دكتور عفيف عروسة دكتور عفيف قروه التنجيل الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا